السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نكوريجيو ليكزامان ديال الفينانس بيبليك. غادي نحاولوا نخدموا غنديروا تقريبا 3 ولا 4 فيديو على حسب لي كيسيون اللي كاينين. الوغ السؤال الاول هو لا رègle de la non compensation fait partie de principe. اولا واش de la non affectation, de l'unité, de l'équilibre, de l'annualité, de l'universalité ou de la spécialisation des crédits. Alors مثلا spécialisation de crédit شنو هي spécialisation de crédit؟ هي ملي كيعطيونا واحد البيدجي، كنطلبوا واحد البيدجي ديال مليون وكيتعطينا داك البيدجي ديال مليون كيتعطينا على واحد البروجي معين او على واحد الجهه معينه. يعني مثلا غيتقال لنا على بروجي ديال بناء ديال مسجد، ما يمكنليناش نمشيو نبنيو به حاجه اخرى، واخا ناخذ ديك مليون ونخسروا 100 مليون، ولكن خصنا نبنيو بها هذيك الحاجه اللي تعطات ليها. اذا سبيسياليزاسيون دو كريدي ماشي هي هذه. عندنا لونيتي الو نون افيكتاسيون، ما عندناش ان برانسيپ دو نون افيكتاسيون. عندنا لونيتي شنو هي؟ لونيتي راه هي البرانسيپ اللي فيه خص يكونوا جميع لي روسيت وجميع لي ديبونس مجموعين في واحد الدوكيومون، يعني كلشي يكون مجموع في واحد الدوكيومون. ليكيليبر ماشي هي نون كومبونساسيون. ليكيليبر يعني خص يكون عندنا لي روسيت قد لي ديبونس. لانياليتي هي لو برانسيپ اللي كيخولينا نديرو بيدجي ديال العام كامل، خص يكون بيدجي ديال العام كامل. الوغ لونيفرساليتي شنو هي؟ هي لي روسيت كاملين كيخصنا نخصوهم البيدجي ديالنا، يعني لي ديبونس كاملين. ما يمكنش نديرو شي روسيت نديروها خاصه بواحد لا ديبونس معينه. اذا هنا كتسمى لو برانسيپ دو لونيفرساليتي. يعني هذا لو برانسيپ كيعني ان الفلوس اللي غادي ندخلو ما تكونش مخصصه، ما تكونش فيها لا كومبونساسيون، يعني ما تكونش هذه تعوض هذه ولا هذه تخلص هذه. هذه كتسمى لو برانسيپ دو لونيفرساليتي. Alors, deuxième question. Le bon de commande est un document qui sert à matérialiser un acte de liquidation des dépenses publiques, ou là un acte de paiement des dépenses publiques, ou là un acte de liquidation des recettes publiques, ou là un acte d'ordonnance des dépenses publiques, ou là un acte de contrôle des dépenses et des recettes publiques, ou là acte d'engagement des dépenses publiques. Alors le bon de commande هو الجواب الصحيح هو اف، لانه كيمثل لنا واحد لونغاجمون بين الدوله وبين ديك الشركه المعينه اللي غدير لنا مثلا واحد لي طرافو. ملي كدير داك البون كوموند، من الدوله كدير بون كوموند لديك الشركه، راه كتونغاجا معاها باش تخلص ليها بعد ما تجيب ليها البرودوي او لو بيان او لو سيرفيس اللي غدير، انها تخلصها في لي طرافو ديالها. إذا هنايا ان بون كوموند il matérialise un acte d'engagement des dépenses publiques. Alors السؤال الثالث، la loi organique de loi de finance définit 3 types de loi de finance. Alors les 3 types اللي كاينين راه باينين. عندنا loi de finance de l'année، عندنا la loi rectificative، وعندنا loi de règlement. Alors هنايا بالنسبه ل A عندنا loi de recette ما كايناش، صافي غنفوتو ل B loi de règlement كاينه، loi rectification ما كايناش، كاينه loi rectificative. C loi rectificative صحيحه، loi d'investissement ما كايناش. D loi de finance de l'année صحيحه، loi rectificative صحيحه، loi de réglementation ما صحيحاش، سميتها la loi de règlement. E loi de finance de l'année، loi rectificative، loi de règlement. هذا جواب صحيح. F loi de règlement، loi de finance de l'année و loi rectificative حتى هي صحيحه، راه بحال غير مبدلين لهم لوردر، اللي بجوج بهم صحاح. السؤال الرابع، parmi les ressources du budget général on trouve. alors le budget général شنو هما لي ressources اللي كيكونوا فيه؟ ونتمنى ما يكونش صداع بزاف لان كاين على برا. alors كاين الجواب الاول لي برودوي دي زومبران، لي زومبران اللي كتعطي ليطا الاشخاص ولا المؤسسات كتاخذ فيهم دي برودوي، هادو كيكونوا دي سورس دو بيدجي جينيرال. عندنا لي روسيت دو لا ديت فياجير. لا ديت فياجير عندنا كنقول لي ديبونس دو لا ديت فياجير، سو سون دي ديبونس ماشي دي روسيت. سي لي ريفوني دو دومين صحيحه، كاينه في لي روسيت ديال ليطا. دي لي روسيت امبريفو اي لي دوتاسيون بروفيزيونيل، هذه ما كايناش. اف لي recettes relatives au remboursement ما كايناش. و لي زامبو اي تاكس هادو سو سون دي سورس دو
de recettes بالنسبة للبudget. Alors 5, le contrôle politique des finances publiques est un contrôle effectué par. Alors شكون اللي كيدير الكونترول بوليتيك؟ كيديروا البرلمان. Alors هنا البرلمان اما كيديروا على طريق لا كور دو كونت مجلس اعلى الحسابات، يقدر كيكلفوا البرلمان باش يدير شي لجنه يدير الجواب صحيح. لو بارلمون هو بنفسه في الاسئله الشفويه ديالو الكتابيه كيدير واحد الكونترول بوليتيك على البيدجي وعلى الفينانس. سي لي كور ريجيونال دي كونت تابعين الكور دو كونت حتى هما ممكن يديروا واحد الكونترول بوليتيك دي فينانس. عندنا لو غوفرنمون لا لو غوفرنمون ما كيديرش كونترول بوليتيك، كيدير ادمينستراتيف. لو مينيستير دو فينانس تا هو كيدير ان كونترول ادمينستراتيف، و انسبكسيون جينيرال دي فينانس تا هي بحال المينيستير دو فينانس تا هي كدير ان كونترول ادمينستراتيف. سؤال 16. L'ordre de recette est un document qui matérialise la constatation et la liquidation des dépenses publiques. Là, le recouvrement des dépenses publiques. Là, la constatation et la liquidation des recettes publiques. L'ordre de recette qui est la constatation et liquidation des recettes publiques. كنبغيو نحددوا الثمن والجهه من غناخذوا واحد لا روسيت بوبليك كتسمى لوردر دو روسيت. هذه العمليه باش كتسمى لوردر دو روسيت. L'exécution effective des crédits fonctionnement là, l'exécution effective des crédits d'investissement هذو كلهم des dépenses. Le principe de la sincérité budgétaire vise à assurer. شنو هي لا sincérité budgétaire؟ قلنا هذا لو برانسيب اللي كيخص يكون الحكومه تستعملو او تتعامل به، لان يعني يجيب لنا معلومات صحاح ويجيب لنا معلومات فاش دير البيدجي، تجيب معلومات صحاح وتدرسهم وما تعطيناش معلومات غالطين سواء قصدا سواء عن غير قصد. اذا شنو كان هذا البرانسيب؟ كيمكننا من اولا ليكزاكتيتود دي ريسورس اي دي ريسورس اي دي شارج دو ليتا. هذا جواب صحيح لان لا سانسيريتي خص تجيب لنا معلومات صحاح باش يكون عندنا ليكزاكتيتود ديال لي ريسورس اي لي شارج. B, la cohérence et l'exactitude des comptes de l'État. إذا خص يكون عندنا لي كونت ديال l'État يكونوا صحاح ويكونوا كوهيرون متناسقين ومتناسبين ما يكونش فيهم الغلط. حتى هذا جواب صحيح. L'équilibre financier et comptable de l'État. لا l'équilibre هذاك لو برانسيب d'équilibre ماشي لو برانسيب دو سانسيريتي. لو report des recettes non consommées لا يعني تاع علاقة بلو برانسيب سانسيريتي. La spécialisation des crédits publics لا هذا autre principe. الوغ السؤال الثامن راه ما عندكمش في لوكور ليلابورا. السؤال التاسع غادي نخليوه تنشوفوه في لا فيديو الجايه ان شاء الله. شكرا على الانتباه ديالكم وتسناو الفيديو التالي ان شاء الله نكملوا فيه بقيه الاسئله. وما تنساوش ديروا عفاكم لايك وصابوني وشجعوا لي فيديو باش يوصلوا لاكبر عدد ممكن من الطلبه يستافدوا حتى هما على طريق البارطاج. الله يجازيكم بخير. يلا شكرا.